مشاهدي الأعزاء في كل مكان، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته، تحية السلام والمحبة، تحية الوئام، تحية التلاقي والتعافي والتوادد والتراحم والإلفة والسكينة والمودة، تحية الإخاء، تحية لكم عبر هذا اللقاء، وأنتم حضور متميز جميل. ها هي لحظات السعادة تجمعني بكم مجددا عبر موسم جديد من الأنفاس البوادي، الموسم الرابع 2021. جرار قتنم وفطاح للدوبيت، جهابزة، ناس غنائين، رمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير وربنا يحقق جميع الأماني. شكرا لكل الشركات اللي أسهمت ودفعت من عجلة أنفاس البوادي لكل المواسم. شكرا السوداني جلابية، شكرا هايدرو إنيرجي، شكرا قصر القيروان، شكرا كل الحضور الجميل، كل الذين شاركوا معنا من فنانين ومبدعين وغنائين وشعراء وموسيقيين، شكرا جميلا، شكرا جميلا نبيلا لكم مشاهدين الأعزاء، وين ما كنتوا وين ما حل بكم المكان. حلقة جديدة من أنفاس البوادي، جرار قتنم وفطاح للدوبيت، معانا شاعر جميل جدا. الحلقة الأولى بلاد أحمد عثمان الخير، حبابك. مشاهدنا الكريم كل عام وانت سليم، عساك إن شاء الله في خير وفير وعميم، يا قلبك نغب عند القواسي صميم، نقول لك يا حبيب رمضان عليك كريم. يا سلام. مشاهدنا الكريم كل عام وانتم بخير، نسأل الله يحقق امنياتكم جميعا، وانت بألف خير وربنا يحقق كمان جميع امانيك، تعرس وتقرش. وكمان معانا شاعر من طيق، شاعر جهبز، عمر السلوسي، حبابك. حبابك والله، سلام وتحية للوطن القبائل اخواني، سلاما ما مخصص يعني كل سوداني. بلدا شعب طيب وزو مغام وإنساني، بحمدك الله عز جدي ومكان أوطاني. يا سلام. رمضان كريم عليكم وعليك وعلى الشعب السوداني والأمة المسلمة، ورمضان كريم علينا وعليك وعليهم جميعا. كمان فنان مبدع غناي، زول بعرف يطلع حاجات سمحة ومبدعة، محمد أبو حجاج، حبابك. أحبيك الوسيلة والتحية إلى كل المشاهدين الكرام، ورمضان كريم عليكم، والصوم وتفطر على خير، وأنا لي الشرف أنه أكون جزء من أنفاس البوادي. وكمان نحن لينا الشرف الكبير بيك، وبنحييك وبنحيي الزول الجميل، ودائما بنقول لك طلتك علينا بشرة، ليها بنأجل سفرنا، مستحيل نقدر نسافر، يا صباح ليلنا وعمرنا، نحن بس غايتنا شوفتك وبعدها ليحكم قدرنا. محمد أحمد حبشي، تحيات كريمات، أهلنا طيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين، نحن لسه معاكم وجيناكم عشان نقعد معاكم وعشان نتحكر ونتوهط ونحكي ونقول ونتواصل ما عيننا. حلقة جديدة، ودائرة أقول لك يا برسوة، وخليني أقول لك ألبل باطية الشر للفتن والقادة، والبل مشرع الخير والسعد والرار، البلديمة طبعها زير وخارق العادة، والبل انطلق لها ريم تزوم بالدادة، تبشر بالخير، أبشر بالعز. البل والسبيب إن لاقه صار متنك أسرات في ضلوع دائما عليه نغني. يا سلام. أقول لك دون مبالغة يا رفيق السن، سري الكاتم لو ما قلت كيد بيكتني. يا سلام. ود المنسي الشلب الفهيم ولبيب بعد شعر الغزل، يلاك عليهم كونين. أيوة والله. الفسروة جاية وحيدة في الترتيب بتطويها المسافات، البعيد وقريب. جقل قروشة داعم البورصة استرليني، بتعجبني وبريته وبيصطفيها غريني. يا سلام. البل والغراه من في الفؤاد ما زيني، كم جالبات محن من الداعي جاي رويني. يا سلام يا سلام. ويا جيابة الشر والمحن والكاش، أي فيق عسافي كيف انقشاف ودعاش. جقلب طملة للصراف ربط قراش، نيلك نيل تساب مو خور وما يعوقاش. يا سلام عليك يا أخي، يا سلام. ها. وعاجباني مشراريب ومغدار فنزرب، وما بغرنوها بالضانة بجناين برق. قلبي والبنات الديمة قسيات طرق، ونانا عليهن الف الجوف بيسون حرب. يا سلام. وجقل معزة الساعيها جخ وهواية وحلالي الساكل البلد البعيد الناية، أي بتدور ود مصقع وعنده بيها دراية بترعي القفرة، ما بتحمل ربط في شاية. يا سلام.
البشر السماح والقندف العنافي ركوب شنحيبك الأصهب وراه العافي تبشر قوي تقلى سفينة الصحراء وبتقنف يافي بتطوف المطارات سعيك الغزافي يا سلام يا سلام صبحت فوق ساري والأرض منطورة تضخامش سيوف الواطي والدبورة أي نوت النجع قامت طول حلال مشورة تسيك في قيت داير الدرمة والخافورة يا سلام يا سلام قامت غربت عينة التعول الصبت في باه النجع ترزم تحن تتخبط أها كان مو قيدة كان بالمكسريات شبت سايق الرقم فاريد والحقاق وسعب يا سلام عليك يا ذول يا جميل ها وادي البير أي وقالوا عمجول وديل جوال مصنقع راس فوق خطاها جت فيش مهلا يا سلام تسيق في قيتها مشرع بنقطع تقالها ما بياه الرتوع قش مرصف في بالها ديمورات التلوب الفيلم حاسك قام جاء شاقاها ما جلان قصد له علامة أي دمارات التلوب الفيلم حاسك قام جاء شاقاها ما جلان قصد له علامة مع حيرانة تترزم رطانة تامة ليريح تقشوش بينوف كارفة وشامة جقلة أبشر بالخير أبشر بالخير أبشر حرم جقل العز وجقل الكاش جقل نباها بتبين تعرف رشاش صيف وخريف سعينها مقشط أمك ماش من عقلوها بلعت اللي بتجيب الكاش أبشر تفضل يال بتجرد للسوق من جنيه وريال دبوك تقبيه فزهيم سواقة حلال ست الرقبة والشن في مسماح انطال تستاهل تعب روحنا وخسارة المال حيل ودباركول عقيد مقدي ومحنان طلق قيته وعرف وصف معاه اسمان تودعت الله يا الفايت البقر والضان رعي وكس يا مقدي البلد دي امان يا سلام يا سلام يا سلام ديك الخرش وديك بركت الزين أي. دربك سافي خطاهن شمال ويمين شربان البلد والقشب وفريكتين في عين الضراع يا داب مضن يومين يا سلام يا سلام وجات دي الصلع بارياهم شدر في سارة فوقفتنا قرقها في سناف الضارة يا جقل عليك شعر القصيد تدبارس عاتك داير خبرة وقوة ثم بصارة يا سلام حمودات بيه وطالع برقها مباريها أي. والغدران هديك مليان طامح ميها يقلب عزها الخمجان بجيها جيها ببيوت القصيد كل يوم بغني عليها يا سلام يا كربت مشملي بانت والمخارف قربت وجات دحثور عمر هدت براها وشربت يا مرصب وجات دحثور عمر هدت براها وشربت خدارك يا مرصف فيه الغزل انطربت وانت عمار بلاد غير وجودك خربت لقد قش المريكب داب بغوا قايم عيشوبة وشرايب تفربحت النايم يا الساعيك واتكبجن وللروح سايم صدفك للبسوقك فيه حر وسمايم خريفك بدر على عندي ومري وطاتك والداب المسم عاد ما هو بين علاتك باريك وتحمد دارة وغريدة سراتك ارعي وكسي يا مقج البلد دي فلاتك والدكارس الراجل الصبي والسمتان دافع فيك يا حرار صابق في الميدان يا المذكورة في الدين جوا في القرآن فارض مكانتك الليل ومدى الأزمان يا سلام يا سلام يا سلام عليك يا زول يا جميل يا زول يا غناي يا أخي أولا خلينا حي زول جميل جدا عنده علاقة بقلب ود الباسطهم الحاي ود الباسطهم قال جقل خفافة في الشق الدبيب بتعصره وجقل انفاتها بالطول الفرع بتكسره يكفيك فيها لو داير الوضع تخطصره جقل مفاسح العقبات جناها بقصره يا أخي تحية ليك والله تزول غناي وأنا ما داير أمرق عمر السنوسي من المضمار ده بعيد حسوقك نفس الكاش والقروش والملمات والذهب بوطات قاحلة ما بمشوه غير ناس فحول وفطاحلة أرض قفرة مدحية وتعيسة وما أحلى فيها كنوز بخيتة على الرزينة وكاحلة يا سلام الله فيك مناي يوم كنت في فصول الأساس يا دابي أدرس طب وضعي العام عيه جلابي فوق تركت الجامعة له صروف خاصة بي وأسبابي حكمة الله أسع في الجبال دهابي يا سلام مركت الصحراء يتعلم كثير فادتني جت ظروفها ليزل أصله ما قادتني من خيرة رجال في القوة جودة هدتني كت في حسابي زي الأمه ولدتني يا سلام عليك كنت في الحلة ماكي ومن كسي ومتصرف مركت والمرقب يزيد الدروس تعرف أي والله الصحراء فجاجا لابلين لا بخرف فيها لقينا أخوان عرفتهم بالشرف وغير المال مروق الصحراء قوة بكسب بتقيس المواقف وللكثير بترسب توريك نوع رفيق للعمر ما بحسب بتفريز ليك نواقر الذكرى والمامنس عليك الله تعيد بس عيد لي الرباعية دي أو تقول لي ناسيها بس لا لا ما بننسى توريك
طيب غير المال مروق الصحراء هو بكسب. نعم. بتقيس المواقف وللكثير بترسب. يا سلام. توريك نوع رفيقا للعمر ما بحسب بتفريز ليك نواقر الذكرى من ال... والما منسب. يا سلام يا يا سلام يا أيوة والله صح. ثلاثة شهور وما قبلنا خطوة ورانا صابرين لسه في حمل المآسي ترانا. قل لي فلانا لسه عن إحنا في محرانا إم ذكرونا بيشين الله لا يضران. مهيرات المحاصر الفيشة تمهني عرضنا إن قبلنا قماح باقي عندك برضن ما برضن أرواحنا عليها الموت موجب فرض النجاسي في غايته أم مغنينا يا ينقرضا. يا السلام يا السلام صي وفيافي بصرك ذاته كل ما تمد فنقة وصحر حيل الزول سموها تهد أي الخط قاطع النسبة وتهور عد والمنجيبها ميز ضلعتنا ما بالسد إلا عشمنا في الخلق الجماد والعاش يصهر لينا عرقا بالنواقي الراش. أنا والقلب قدام المواقف هاش نبيع بالكيلو مصرفنا ومبالغ كاش نبيع بالكيلو مصرفنا. يا سلام يا زي ما قال رجل المستحيل هردبيس شديد ولو قلت شنو دفس رح يا غرح رح يا يونس نحن نحييه وتحية كبيرة ولسه قال بلدا فيها مذكورة الذهب موقط خزائن من كريم مفتوحة كمين خط المحورها فيه تمرد فؤادنا انخط عشانها نفوت بلد والله ما بتنا والله ما بتنا يا اخي تحيات كريمات ابو حجاج حبابك والله جيناك كبس اها حبابكم اخبارك شنو وامورك شنو تمام والله انت طيب والله ورايق الحمد لله ومبسوط بخير يا اخي كلنا شرف وكلنا الليله دارين نسمع منك حاجات سمحه وحاجات تهدي البال في بدايه حلقتنا ان شاء الله نسمع شنو نسمع او نسمعكم كلمات الشاعر ولي الدويحي وانا بقول له رمضان كريم وكل سنه وانت طيب الملكه الملكه وهي الحان الحان يعني الحانك انت الملكه كلمات اسم مساهر جسمي معه شديد عذابي كل ساعة زيد عذابي سعيد مزفي لكل ساعة سعيد غرامي أشهر مدام حرماني من رؤيان مدام حرماني من رؤياك فلا تنسيني في ذكراك محضري بكل حين فطراك سلامتك انتي والوافاك سلامتك أريت السمحة لو تعلم كثير في غيابه بتألم عيوني صار دموع عدم وحلم البنات يتهدم غرامي وحا
يوم العيد وحاتك انت يوم العيد وحاتك انت يوم العيد وحاتك انت يوم العيد نهاي من دياري بعيد وكيف المثلي بيبقى سعيد نسبي له كل ساعة بسعيد حرماني من رؤياك فلا تنسيني في ذكراك نحضري بكل حين بطراك سلامتك انت والوالدك بصفر نفسي بالأنساب وخادع روحي بالأحلام حليل عمري اللي بقتله أيام معاك يا الملكة ألف سلام شكرا جزيلا الزول الغناي يا اخي والله العظيم غنى طاعم وغنى لسه يعني طبعا جايينك حنتكلم عن لكن اول خليت اسلم امها لوالداها وهي لانه امها قالت الشيكه الصعب تحويلها وانا سميتها ست الكل وملكه جيلها قصبت منصح الوادي اللي ببز غنيلها خايف النسمه تتجسر عليها تميلها شكرا يا اخي شكرا حبشي يا زول يا جميل بلادن الكلام ده بنغمش الاحاسيس وبخلينا احنا نمرق من اطوارنا دارك تزلق لنا حاجه كده من الحاجات السمحه ديك الخيار عندك طبعا نوخته ابو البركي بجفل ويتشوش يا سلام تنيت له العقال الجوي جزاد بيتهوش زول الملاهو قليب لما نكوش بهجمه اللي كثار قبالي دوخ ودوش يا سلام عليك يا اخي وبسم الله شديته وسمكته وسايده ومفاسح زور وخفه صغير غليده جرايده اي زول السديبه بقوده غطى فنايده وتعب بعز وقلبه بالحيل رايده ركب بدري وشرع رسن ورخيت ازمامه وقام بي مني من سلبير هديك قدامه على المجالس السبهة ودرف حام ولابس حجول وسن الفيل وقيد بيزما يا سلام وهذه العد قطعته ترحرح يا قمريه امبيرك قفل عداد فوق للمية الشتل عليه طرف الجروف مروية عارفة وعدنا قرب وتبنى وين الجاية يا سلام الزحافة جيد باريحة سرجي يصر طاب قمتومي وقت رخيله يفرق يتر المنفرق ممكن بطني طارش المر لازم أبيت معاهم لي حليفتي أبر السلام عليك يا أخي وقع وادي بعشر جيب انطرد هالرابع عامل خاوي مويتن كاسر ليها سرابة يمين غناي
سرجك مقعد البفل المريح حبابه وتذكرت ايام كنا فيها طرابه. تبشر قوي سيحرم. ابشر بالخير. وعني لقيت غنامي حاكر الشاي قلت تقهى واستانس وعقد الراي. ايه الزول المؤدب وشوفت بها انا جيت يا ابو روعه قاصم ما ببيد دنجاي. وقع واد الملح رقله ومغاره تريب. اي سرجك فوق وفروه وقيد بطان وحرير. يا الشغل العقل بعدك علي مرير مهدد يوم اجيك برقد علالي سرير. يا السلام. شوف حاروك مجمهر قلت تفوت وابراه فوق بيرم رويسين كل ذول بيشياهو. اي والله اتحرق انهدر بيضيل وقد قفاه ابي طابعين خاري ترسن ودغري عناه. يا السلام. الوعر المخدري بالسمر والنال نرتاح فيها يا دومك مزرق نسال. بعد ما نصلي قوماك يلا يا الشبال سريع رايحني بلد الحب وشغل البال. يا سلام. ابشر حرام ابشر قوي. مشاريع مجواسير الخدارة مندقي شاقيها يا الفوقك وهيط الشدي سراتك قامي ظهرك بالشحم متعدي منسم بالهياج ماصع قفاك مصدي. اي والله الشريان سلام يا ديار بني العمشان. اي ساكن فيك عقيدنا القاهرة السنتان. اي يا نفسك فرير لهجك عصير رمان سفري عليك مخاطر زول نور ضيان. لا اله الا الله. اول قلت برد واشرب الشاي فيه. اها اتذكرت وعده من هناك عاني. اها بريت ام الحسن يخمج عسر يديه في بالي المضمر والعسل عينيه. يا سلام عليك. الصيني جيت ومن حديثه جفل بقرب دغري باليه الزلط سفلبي. اي عادي يا بروعه زول الجو ساكن قلبي كيف ما جيه واحكي له المواجع وغلبي. ومسركت تجيد باريها عصرا بدري بيشوق الجهال يا قمري إت لو تدري. في جواي كلام عاد به وضايق صدري لكن ناس هنا يناوين هجومي وغدري. أيه والله سلام يا كورتي يا الفيك العزيز وتكن فيك هلا أفاضل وفيك طيب ومحنة. يا البعدك أزاني وقربك إتلي جنة جيت القايت ولا شاورت لا بستنى. ويا مساوي يا الفيك الجناين العامر ساكنك خالي وتكبجن قناع الضامرة. رح يا قمر للفق صورة ساكنة ودامرة حالا بيننا يا السامع سعادة غامرة. يا سلام. وأهلا بالقرير بلد الخضار والطيبة. مسكت راسك السمحة المسافة قريبة علاقة بيننا يا الخير خاتي من الريبة عيل وقع الغدر حصلت علينا مصيبة. خلاص يا القمري ديك بلد المضمر هافو بعد جيتك محال ما عندي شيء أنا خافو. الزول الحروفي محال تجيده وصافو أنا عش روحي بيلهج الحالات عصافو أنا عش روحي. يا سلام يا سلام عليك يا أخي يا سلام عليك. وفجرا بدري شديته وخلف فوق سرجه زوبع وانعدل وخلى الجوالس يهرجوا على الوادي المصايد بالعساين قرجوا أردح ودادي في الدرب اللي بتعرف سرجه. يا أخي تغناي يا الله يكرمك عمر السلوسي. يا اخي انا ما دارس لك اي حاجه بس دارك تخش بس. اها ما تغشك رجالته بالنفاق بتحلف. اوعد تقول لي انت قصد بلادي. طيب ها ما تغشك رجالته بالنفاق بتحلف. يوم الحره من صدف الرجال بتخلف. كثير التلقشان شكرت مديح بيتكلف جودا اللي الطبيعه وفطره ما بتولد. يا سلام عليك يا اخي يا سلام. نوع السوى خير شان ينذكر بالمدل وأرباب ولا من الرجال بنعدى الراجل مواقف والرفيق في الشدة والأخوان درج عزا محال ينهد. يا السلام. الراجل مواقف ما هدوم شوارب الحر أصله ليه هذك العروض ما بقارب. أي أيوة والله الجود فطرة والجواد مكرب وكارب العز خوه ولا خشان أخوه بحارب. يا السلام عليك يا أخي البدلة من صنف الرجال وعروشه لا بتنفع فخامته ولا بتعز قروشه. أي والله سلاة العقب في الحرة الثقيلة بهوشه مفرش ديما في ساحة الضكارة بروشه. يا السلام. في التلقى زول باردة وكلامه معسل. أيوة. يوم الحر من زرة رجال بتغسل عجب من ضيوف الهجع ما بتكسل رايه قبيلة في هذه العبوس ما تفسل الأرباب أبشر بالعز والله أبشر بالخير الأرباب ونوع نفر البكفي قبيلة ركاز ديما في الحرة وبشيل الشيل. نوع عجاب من سرج الرجالات ميلة لازو الفزع على العترات بكون عندي. يا سلام. الموروث من جد وقبيلته معزة سابط طبع لا بنقاس ولا بنهزة. يا سلام. البنقول بيقول فوق الذكارة غزة ما بسوي المحدث وما سنين ما جزا. أي والله البتباها بيشيت تمد يمينه نفسه بتكره الشرع الموضح دين. نوع الجخة في الناس والضعيف ما بعين وسع منه حاجزا يبقى بينك وبين. أي والله البتنابة لعرض الرفيق وعشيرته وعاد السهلة يا أبو جبار خير من جيرته. الحرة تلقى دائما في المحاصات غيرته لا بالله مقفاه ولا انشتم في سيرته. يا
قبيحة الكلمة تجرح في الضمير وتأثر. أي وأحزر رسمي من تدن الرفاقة يخسر. قولك خلو في حدود بيجبر المتكسر الجود سمحه في الظرف الشقي ومتعسر. أي والله رايق قالوا جلغة وراي أخوك بتم كدي وأسمع الزورة النصيحة تهم. والله الرايق قالوا جلغة صح يا اخي سمح سمح شديد يا اخي رايك قالوا جلغه وراي اخوك بتم مكدي واسمع الزول النصيحه تهمك اي راجل ابقى قدام الظروف ما تهمك مواقف الدنيا احذر في خسيس ما تلمك اي والله عيش في الدنيا راجل بمواقفك قوي ما تبقى المحدث في المثل ما بسمع ظروف الدنيا كان قدرت ايديك تلوي بدور السمته فوقك تاني ما بتضوي الجاهل بشوف المال مقاس انداد صح والأجواد بقسم في المواحد زاد الراجل حديد كدر الظريف ما بعد والناقص خصال صمح الفخر ما فات يا سلام والناس نحن بالزيف لا بيجيب لا بودي ما بفيد الفخر بيشوفته كيف كان جدي أي والله الحر قلبه بيدنس الخبيث ما بصدي بينه وبين مجالس الفارغة ألف تحدي ما فاضت تعنصر لا بيوت بفضيلة والعز أصله مزبوط في الوطن ما قبيلة بلد جاري في عروق الدواخل نيل حق نقيف وكتلة وبين يدينا نشيل يا سلام في حروف الفخر بقصد وطن أجدادي بفخر بسوادي وبجمال أمجادي أي قبيلة وين ما تكون وكل بلادي ألف تحية توصل بالسلام وتنادي الموروث موحد عزته وأفعاله ما في قبيلة فايت أخوان عشان نتعال يا سلام كل شاعر كتب حقه الكلام وعاله والنمل بشتد أهل ما يسعال الغنوة التزلل والحديث الساخر في دفتر غناك وعكت كلها داخل غني ونم وشكر بقبيلتك فاخر لكن احترس تجرح مكانة آخر يا سلام عليك كل الف القبائل من جدود موروسة وي قبيلة تاريخ بالشرف محروسة دام العزة واحدة في الوطن مغروسة حق ونقيف وكتلة ونستر المتسوسة الغنى في القبائل شان تعم الفتنة لا ننصاره لا هذا المجال يا الفتنة يا سلام دام المولى من بعد الممات ينبيتنا إبليس حقه من واجباتنا ما يهفتنا أصل الفتنة ما نفعت شعوب قبال والتعمير بيكون بالوحدة ما أغوال أيوة الله. بدل ما نلوي في فخر القبيلة حبالنا نكتب حاجة تاريخ تنذكر أبشر لجيالنا نكتب أبشر. حاجة تاريخ تنذكر أبشر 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 يمينا بالله يا وطن السماحة وقبلة الأوطان معطي رسيرتك المبروكة كل مكان كرم وخلاق سماحة وعزة واستحسان أكيد خلاق مكوك بجمعهم السودان بالحيل والله يا أخي التحية لك والتحية لكل سوداني والتحية لك أبو حجاج أبو حجاج كم سنة متغرب؟ 8 سنوات كاملة؟ يعني بمشي وبجي يا زود ما طولت شديد الله المستعان بالمناسبة نسمع شنو طيب نسمع اليوم الحزين وربنا يكفينا شر الحزن اليوم الحزين وأول حاجة أنا هي أغنية مشهورة على فكرة الأغنية نعم بهدي تحياتي لشاعرة الشاعر البسيط ياسر الغالي وليه وكل سنة وأنت طيب ورمضان كريم عليك ولأسرته الكريمة وقاعد اقول الكلام ده وبردي ده التحيه لكل زول مشوكش اول زول انت هي الحاني انا تمام ما حاسني كم حسان ما حسوسه فوق قلبي سوت لي رام فرس ومجوس أمرو بالحزان جنة خلد محروسه إن وزنك ذهب ذهب تكمل الخزائن موسى غريب حرموني من السوسنة هتبوها لزولا غريب حرموني من السوسنة وفضيل تتايه زي غريب عاش المعازي وأدمن آهيا الليلة الحزين الحزين نجوم وحزن مننا في الليل الحزين نجوم وحزن مننا ورؤية ليالي على الحبيب لا عش فرح لا عش هنا يا والجمل في نص السماء والحبيب ساري بعيد حبيب هناك محننا اليوم الحزين
علي يا ربي كيف أصبر أنا إلا الفراق مكتوب علي يا ربي كيف أصبر أنا يا رب تصبر كل حبيب فارك حبيب كل أدمن آهيا بالليل الحزين بالليل الحزين نجوم وأحزن مننا الليلة الحزين نجوم وأحزن مننا مرقوا الليالي على الحبيب لا شاف فرح لا عشنا يا والقمر في نص السماء الحبيب ساري بعيد حبيب هناك محننا اليوم الحزين إلا الفراق مكتوب علي يا ربي كيف أصبر أنا يا رب تصبر كل حبيب فارك حبيب كل أدمن آهيا في الليلة الحزين الليلة الحزين نجوم وأحزن مننا مرقوا الليالي على الحبيب لا عشا فرح لا عشا نايا والقبر في نص السماء والحبيب ساري بعيد حبيب هناك محننا اليوم الحزين ساقل غريب أجمل ملاك في حينا في الليلة ديك ساقل غريب أجمل ملاك في حينا قال في حب دائما يكون صادق كمان في الزينا يا في الليلة الحزين الحزين نجوم وأحزن مننا مرقت ليالي على الحبيب لا عشا فرح لا عشا نايا ما شفت غزعة أنا وتعيب كانت نهاية المحزنة شفت غزعان وتعيب كانت نهاية المحزنة يا رب تصبر كل حبيب فارك حبيب كل أدمن آيا في الليلة الحزين الليلة الحزين يوم وأحزن مننا مرقت ليالي على الحبيب لا عشنا لا عشنا يا اليوم الحزين اليوم الحزين اليوم الحزين اليوم الحزين والقمر في نص السماء والحبيب سارع بعيد حبيب هناك محننا اليوم الحزين يا بلادين
يا أخي الغنى اللي بكون دائما طاعم وغنى فيه حركة وفيه إيقاع ده دائما برجعنا وودينا للسمحات جميع وقفا صفوف وحتارا باهرهن سماح برروب ما بتغارن سليلة العنس الضامرة وحشاها تمار الناطرة بروقي تتلاقى وعقب تتقارن السمحات تسلم أخونا الوسيلة السمحات أنا وجهتني على السمحات لكن أنا أها من صدود السمحات أوعى تقول لي أنت برضو لكلمة قالك بين لا من صدود السمحات نحن بنحتمي بالأخوان الأخوات الأخوان الأخوان أيوة نعم منابت ستر وين ما يبقوا أيوة نعم وين ما يمشوا حقين الممتن ربقوا سماحتهم أقول في الكرنة ساعة هبقوا أمهل يا ترى الزينين وكت ينطبقوا كلهن في الحالة كلهن يلا والله نحن في العقد الثالث من العمر رأسماننا من الحياة دي كلها الأخوان الله أخوي العز وعزي أها وبالعلي بحكي له واحد نحن والفي جيب وفي ليه وفي ليه يا سلام يا القاصد تبوس ثمك علينا تكيله درب الخوة يا الشمتانة نحن دليله بالحل أخوك أضراعك إن كان درته والله أبيته والعاقل محال ما بشيه لعتب البيته أها المعروف بيروح لو به أخوك نتيته أزرع للجميل بتحصده إن سويته بالحيل أخوك ركيزة دايما يتعليه تميل أه. والدمر انكعب العربي منه بشيء أي الغافر الأسود ما بيقربوه العيل اللخو في المحل دايما ضراه منيل أي والله الأخوان سند كل زول ضراع ليه تاني وكلامك لأخوك دايما بتملى معاني بالحيل أخوك بتنصره إما جني وكان جاني والطلاق بثلاثة رأس مالي البميك أخواني أبشر بالخير رم. تبشر قوي أخواني اللي بعزوني بغتق وتشيني محال في الدنيا شيئا يبقى بينهن وبيني يا سلام ناس ودي القريش والمنسح حالين ديني ساحة الحرة ما بينضاقوا مرين كيني كاع والله تبشر بالخير وإن خاوي تخاول في المجالات رأس أي خاول فارس الحد عرضه ما بينقاس حل خاول في المجالات دي مشايل الكاس زي ود الصبين في الشباب نبراس يا سلام الأخوان سند كل زول ضراع للتاني وكلامك لأخوك دايما بتملى معاني أي أخوك بتنصره إن مجني وكان جاني وطلاق بثلاثة رأس مالي بملك أخواني أخواني الخصيم هم طبقوا له كي أها وستروها المفدع أبو مقرين الني يا سلام فيهم شيمة مو قول قالوا شوف عيني كرما باليمين فايد قبيل الطي ولي إخواني سود في الغابة ربع نباته وخسيم من نقوم ما صغيرهم من نقوم ماسك دروب أبواته متحدين جميع خسيمنا طابقة هاتوا بأي وحدتنا حرم ما بنها بالناتو أبشر بالخير ويا الخمجان أخوي أخواني سمتانين آه. ركابين عليه العاتل المسر سمين أيه. اخوان البراش الواقع والمسكين ظاهرين كالجبال الشوم هناك بينين قوتنا أيه. رفيق ثابت وممتن ساسة كتار اخواني ناس عزة وكرم وفراسة ابشر بالخير وليتنا بتفاخر وديمة مرفوع راسة سودانية سود يفعلنا ما هو ناس ايه والله وقصد اخواني من كل القبائل طيب إن عشرة سمحين النفايل المنقام وخاتين الرزايل صحيحة قلت ما محتاج دلائل بعز الخوة يا سمح الطبايع وبحترم الجميع لي ربي طايع لا خيوة جبال لا حد مايع ولا قوال دوام ليس الرزايع يا السلام يا رب يا كريم لدعاي سامع جيتك مرتجي وفي عفوك طامع يا مجيب الدعاء للشمل جامع اسمنا يكون دوام في الدنيا لامع اسمنا يا السلام عليك يا أخي والله تبشر قوي وتبشر بالخير وتبشر لا قدام وأخوك القاصد تب ما بودي قولة قال ومعروف المرق ما فزر الدلدال عرق الخوة كيفين يشتريه المال وساس الخوة من تسعاه من تبداه تسع رجال أبشر بالخوة ود السنوسي بلاد مرق الدرب دو درناه عليه أباه زول ما عنده ديقن كمان لكن والله والله زول ديقنك سمحة تسلم والله لكن بندودرك ما مشكلة اها تعال لكن من جوه انا طيب تعال انت بتتدرع والله يا زول اها شغلتنا شنو يعني فارقني اها فارقني وترك في داخلي مؤلم نحب والشوق دمعي افلح دون تعب فيه سحب يا سلام علي ضايق فجاج العامرة مكبوت رحب والليل لسه يا الفرجوني طفلا يحب يا سلام عليك يا أخي أيغن قلبي في الريد والغرام مو كاذب أها
وثاني أمرقي ما فيش للقعادة الغاسبة. ما دام أنت قلبي من جفاك ما محاسبك أفعلي ما تشائي وأعملي اللي بتناسبك. يا سلام عنادة وسير قساوتة وزعلك التفتعل يبقى أريت شخصك يزدهر بو يعلو. أي والله غرامك يا البعادة عاك فؤادي وجعلو ريت لو يبقى ساهل في التجاهل جعلو. أمس بلغي ضمت الجروح لميت لحظات روعة بيروح العمر سميت كتبتها غنوة من غزلي العفيف نميت لكن حل مكانت وقمت ما تميت. يا سلام صدقت والله وجعن كل حواسي الما سحت متملك أسود ليلي مؤلم بالفراق متحلي بعد ما مركت من ريدا عذاب يهلك بذكر قلبي ينزف شان مكنت السلك حروف غافيتي بشيء ما لهم بسيرتك ولا وصفت مفاتن شان بموت بغيرتك بغني لك مشاعر زي نضافة سريرتك باختصر الغزل بس في الخدود ومسيرتك. يا أخي والله يا غناني حد ما اديت لك الريد فوق كفوفي مناكرة ويت بتدري انك للمشاعر حاكرة مناي في الدنيا البحت العهود ماك فاكرة نوم طاريكي واصبح بكرة فاقي الذاكرة. يا وجع متاور قل لي وين اندس يا نار متقبة في الضلع تنحس يا قلب بيك مكحول العيون ما حس يا جرح ما في ضماد إلا تنزف بس طول يا ليل ويا نوم أو عمات تباصر نسيبتك ذاته يا شوق مني كان تتقاصر. يا سلام يا سلام يا محور عزاي حش الحش ويتعاصر يا هم جيب جيوشك وبالعذاب اتناصر. يا سلام يا يزورني الطيف وشوق الروح شاش مشوش يروح النوم وتلت الليل امامي يلوش اقوم مخلوع وامسك في النويح متهوش بحس بقلبي مدفوس وجع لما مكوش بحس بقلبي مدفوس وجع لما مكوش. يا سلام عليك يا اخي يا سلام ما كفاك يا اخي والله يتغنى يا اخي لكن يا دور ما مشكله كفانا خلينا انتوا حتتجادعوا مع بعض انت وبلادين والزول ده والله بعدت اني يا يا يجي يا يجي أيه. خيار ما في ثالث. نعم. قال خزائن قلبي عندها من زمن مالكاها والدم كل مجاريهم سماح سالكاها العجناها أكباد الورى ودالكاها روحي معاها يا هالكاها يا هالكاها. يا سلام. أها. قولي. وعد غوام عودك عديل ومتبر قدمك تابر مول في المشي كشبي الغبر. أي. يا شبه الفلو كفلك وحيل ومعبر تيا عنيانا أمسك نفسي الله صبر. أها. عيونك يا الرموشك في فتور بن شبكن ما مخلوق عشان يبكن عشان ما يبكن. يا سلام براض من فيها نهلات الرحيق بالدبكن خدودا عادي في قالب ذهب بن سبكن. اي أيوة والله ضعنك يا سماح شد البزين مكعم ابوك تو بعزه قاهر مو الغصب بتزعم لهجك حالي من عسل البنون مطعم ريت النولة يجمعنا ومعاك نتنعم. اها ده ودانا البادية قال عربا ما ضرب عكس الحيط كونديشن اما ناس فت مدفون في المطمر عيش. يا سلام عرب اهل الغفر ودبابه ومدر عديش ونسع يوقم من وادي السمر شقيش. يا سلام يا سلام اهلك رحلوا هجروها البلد والديره وراك خلوني في حسره ومواجع وحيره. اي يا شعري غزير نازل ضفيرة ضفيرة حلفتك أكون دائما معاك في السيرة. شوفوا بديقي نازل حرفي الطلعة حسنا بالعفاف تجمل بدرا قيبت خلفك وفي وشيك بتكمل. يوم سلام جيدا هدى من تل السبيب ما تحمل أم خدودة لا تعليق تقف تتأمل لا تعليق أقف وتأمل. يا سلام وفي سيرتك دوام بحكي وبونس ناسي وليك كان بيننا من الود محال ما ناسي. أي النجف الخديت يضويك الألماس سيرتها في فؤادي وشغله كل حواسي. يا سلام نبعد منه يطلق فينا نارا قايدة نقرب منه نفس الحالة ما فيش فايدة أشواقنا التحرك والمحبة الزايدة دائما لينا بالشقة والبشات نعايد. يا سلام غنجها زايد المعنية غايبة نص تقال خطواته تا تايتن تشيل وترص شبيه تمات خيول أما الدماير انفص دي آزت قلب سياف ضمير بتقص. تحيات كريمات لكم كنتوا ناس جميلين نورتوا حلقتنا وأسعدتمونا والله سعادة ما عادية. فرصة تحيي ناسك وأهلك وعربك وحبايبك وقرايبك بلادين. التحية والله لكل الشعب السوداني الشعب الطيب الشعب الكريم والتحية لكل الأخوان المعانا حضور والغياب من داخل وخارج السودان وتحية خاصة لأخونا
دول حبيب لكل الناس والدصبينا. أي والله دودنا عنده هيبة في قبائل مك وفرتاق للصفوف تحت الزحام والعرق. أي والله أخويا اللي بيفقه الرقب وبيكسير ككو من قلت ماني مراي قاطع الشك. أبشر بالخير تبشر. أخويا خليفة أفعاله اللي بيسيها الشرف بيكرم ضيف وكبده ولعدوه بهرف. أي إن عاشرت بأشياء تب عليك ما بطرف تمسح لجة البحر الملان ومسرف. أبشر بغني عليك الأداير شكر لا ما دونا وياك أولاد السيوف ونحادة. أبشر من يوم ما مرق بر بعرف في الجادل الواجبات دوام خيلكم سيروج إن شاء الله. وتحية لك حبيبنا الوسيلة ولأخونا عمر السنوس ولكل الشباب ولكل اللي بيسمعنا داخل وخارج الوطن الحبيب. يا أخي نحب نحييك تحية كبيرة كمان وحيي جمهورك العريض وين ما كان وين ما حل بهم المكان. وتحيات أخونا عمر السنوسي لوين تمشي. أولا التحية لك وتحية للشعب السوداني عامة وتحية عريضة لأهلنا في شمال كردفان عامة وغربي بارة خصوصي وأخص ناس شرشار لكم تحية كبيرة والله. وكل الأخوان والزملاء في الدراسة وفي الخلا. يا أخي نحن كمان بنحيي أهلك وين ما كانوا أهلك في كردفان وأهل زولدة في شمالية وفي كل المناطق وأهل زولدة في الفاو ده عيد زولك طيب. داير أحيي أستاذي العمدة سالم ياد السيد له تحية. يا مروان والله مروان بدر وأهله يا سلام له هنا تحية ويزول بعرفنا للتحية. يا أخي نحب نحيي ناسك كلهم بدون فرز. وأخونا أنت كمان أهلك في الفا والمناطق الشرق والحتات دي جزيرة. طيب ها أول حاجة التحية لكل الأهل بشرق الجزيرة محلية أم الغرى الغرية 36 بالتحديد. نعم وتحية لكل الأخوان والأصحاب والأصدقاء الخارج البلد والفي البلد. نحن كمان بنحييهم تحية كبيرة جدا جدا. قبل ما نمشي عشان نحيي أهل زولدة اللي هو حبشي انت حتغني لنا شنو بعد شوية؟ أنا حغني بيت المدن يا كلمات الشاعر الراغي حمود الحسين هو الآن في المملكة العربية السعودية. بقول له وكل سنة وانت طيب الحاني. أنا طيب نحن بنحيي ود الحسين تحية كبيرة جدا. وبنحيي كمان جمهور زول جميل جدا جمهور أخونا حمد أحمد حبشي وأهله بتجمع غرى المهيدات وبغرية المهيدات ومبلي. بنحييهم تحية كبيرة. أهلا طيبين أهلا سمحين أهلا زينين. دي كانت حلقتنا لكم ولحد ما نلقاكم في حلقة جديدة. تصوموا وتفطروا على خير ونخليكم مع محمد أبو حجاج. شبه القمر وريني كيف عيش معاك قول يا شبه القمر. انا زول ساكن البوادي وانتي من ارض الحضر وين يا انا همي في البطانه تخرب وجيه المطر أتشرب الويديان تنساب وينجح مسهور الدهر وين يا قول يا شبه القمر وريني كيف عيش معاك قول يا شبه القمر ما نزال ساكن البوادي وينتي من أرض الحضر وين يا أصلاً إحنا ما أصبطانا وقدنا من حطب الشجر أنا أصلاً إحنا ما أصبطانا وقدنا من حطب الشجر كنت قاعد اسمع والضريرة تراس ندل وكوتر وين يا قول يا شبه القمر
وريني كيف عيش معاك كل يا شبه القمر. انا زين ساكن البوادي وانتي من ارض الحضر وين يا لو داينة تعرفي لقبيبتي معروفين لكل البشر. شكري يا سياد مهبج أهل الدكاتير المطبر وين يا قولي يا شبه القمر وريني كيف عيش معاك قولي يا شبه القمر. أنا زير ساكن البوادي وانتي من أرض الحضر وين يا انتي همك طير طب تسافري ماليزيا وغتر انتي همك طير طب تسافري ماليزيا وغتر. انا همي في البطانة خايف الزرح يكون هبر وين يا قولي يا شبه القمر وريني كيف عيش معاك قولي يا شبه القمر. انا زين ساكن البوادي انتي من ارض الحضر وين يا فرصة كانت لي جميلة إن شاء الله يكررها العمر. فرصة كانت لي جميلة إن شاء الله يكررها العمر. بتمنى لك كل السعادة انت يا شهد الحضر وين يا قولي يا شبه القمر وريني كيف عيش معاك قولي يا شبه القمر. انا زين ساكن البوادي وانتي من ارض الحضر وين يا